واش عمرك تخيلتي أن ساعة ديال الشتا تقدر تبدل حياة الآلاف وتخطف أرواح بريئة؟ الناس ديال أسفي ذاقوا مرارة هاد التخيل، فاش تحولات الأمطار الغزيرة الكارثة كتعاود كل عام. كتفتح عينيك على خبر صاعق، أسفي غرقة في الماء، حصيلة الموتى كتزيد، والناس كتبكي على ديورها اللي مشات. هادشي ماشي فيلم، هادشي واقع مرير كيتكشف قدام عينينا. السؤال اللي خاصنا نجاوبوا عليه بصراحة هو علاش كارثة أسفي كتكرر؟ واش هي مجرد شتا قوية ولا فشل كبير في التجهيزات؟ السلام عليكم ورحمة الله. أنا أحمد ياسين، وهذه قناة ايفو فيتريل توك. القصة ماشي قصة ماء، القصة قصة إهمال في تدبير المخاطر. التقارير كتشير الأسباب اللي ساهمت في هذه الكارثة: الأمطار القوية القياسية. رئيس الحكومة عزيز أخنوش أكد أن القدر جاب 37 ملم ديال الشتاء في وقت وجيز. البناء في مجرى واد الشعبة. الفيضانات ضربات بقوة منطقة سوق باب الشعبة التاريخي، وهذه المنطقة بالضبط راهي أصلا مجرى طبيعي للواد. الضعف في البنية التحتية. التساقطات القوية كشفات أن الشبكة ديال الصرف الصحي ما قادراش تستوعب هذا التدفق، وهذا الشيء نتيجة ضعف في الصيانة والتحديث. غياب الصيانة. الإهمال ديال القوادس والبالوعات زاد الطين بلة. الماء ما لقاش فين يخرج، رجع للديور والمحلات وغرق الشوارع، وخلف 37 وفاة حسب آخر الأرقام المعلنة، وزاد من عدد المفقودين. الخسائر المادية. السيول غمرات أكثر من 70 منزلا ومحلا تجاريا في المدينة القديمة، وجرفات حوالي 10 سيارات وعدة دراجات نارية، وكاين اللي خسر كل شيء. واجب التعويض والمحاسبة. الخسارة هنا ماشي غير مادية، ولكن شكون اللي خاصو يعوض الناس اللي فقدات كل شيء؟ هنا كيرجع نقاش صندوق التضامن ضد الكوارث الطبيعية للواجهة. المسؤولية على عاتق الدولة. أيمن أماليك الكاتب العام لجمعية من أجل الشباب كيأكد أن الدولة هي المسؤولة على تعويض المتضررين، خصوصا أنهم بناو محلاتهم بتراخيص رسمية. القانون كيحمي المتضررين. الباحث في القانون الدستوري عبد الرحيم العلام كيقول أن فصول الدستور كتفرض على الدولة تحمل مسؤوليتها على الأضرار اللي كتجي من إهمال مصالحها. المسؤولية القانونية للدولة ثابتة. المبادرة ضرورية. الدولة خاصها تبادر بالتعويض بلا ما تخلي الناس الفقراء يمشيوا للقضاء، خصوصا أن الفيضانات أمور متوقعة يمكن التعامل معها. المسؤولية القانونية للدولة عن التعويض ثابتة ومدعومة بسوابق قضائية. بالرغم من تعازي الحكومة على لسان رئيسها للضحايا وعائلتهم، لكن هاد الشي ما كافيش. كاين جوج مطالب أساسية مطروحة: تحقيق قضائي فوري. النيابة العامة أعلنت عن فتح بحث قضائي على خلفية هاد السيول، وهذا التحقيق خاصو يكون الهدف ديالو تحديد المسؤولين عن التجاوزات والتقصير. ربط المسؤولية بالمحاسبة. أيمن أماليك يقول أن الحكومة خاصها توقف سياسة النعامة، وضروري نطبقوا المبدأ ديال ربط المسؤولية بالمحاسبة، خصوصا في بلاد باغا تنظم أحداث كروية كبرى بحال كأس العالم. ومن المفروض على البلديات تخدم الإجراءات الوقائية بحال صيانة وتنظيف البالوعات والمجاري المائية بفعالية قبل ما توقع الكارثة، باش ما نرجعوش لنفس المأساة. أسفي ما خاصهاش تبقى مدينة كتخاف من الشتاء. هذه الفاجعة كتحط الحكومة قدام اختبار حقيقي: إما تفعل التعويضات وتحاسب المقصرين وتكون عند حسن ظن المواطنين، أو تخلي الثقة كتلقص مع كل قطرة ديال الشتاء كطيح. السؤال اللي كيبقى: واش هاد الكارثة غادي تكون هي النقطة اللي غادي تحرك التغيير والمساءلة؟ كنترحموا على جميع الضحايا اللي فارقوا الحياة، وكنطلبوا من الله أنه يرحم المفقودين اللي لحد الساعة مازال الأمل في إيجادهم قليل، وكنتمنوا الصبر والسلوان لعائلاتهم. إلى اللقاء في الحلقة الجاية.